شبيك معصبة؟ لك بابا انت هالكبرك شبوا عليك صبر. باي كراجات اليوم اني. لك بابا شو فوت البيت وخلي امك تغطيك، استنك استكان شاي. لك ساعة استكان شاي حار بس شوي. لك بابا لا. ابي يومك. ما تجرحنيش أكتر من كده، حرام حرام. لك بسيطة، لك تندق مين، لك كان فقر زاجل ما خلي الصفع يعتب علي، لك كله سألك ضلوعي مهند مخلمة ومحمد حتحوط يا كراجات. Микстейп в мире, всем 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 шире. Вчера на улицах, сегодня мы в твоей квартире. Вчера в твоей квартире, завтра мы в твоей машине. Ты забыл. لكم يا ولد من وياك، لك هسه قتلت واحد بطل جندله جندله طوله 3 امتار، 3 امتار محمد، 3 امتار، ولزمته هيك ما خلى السلم حقه، لزمته هيك حقن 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 هيك موته تموت. محمد ايش فيكم انتم؟ عاد هذا الدم شنو هذا؟ ها ايش فيكم مهند؟ هاي الدم مالته مسحته بالبودي مالته، عرضت عبالك هذا شوي. شقق شقق. لك هاي بالسكينة مالتي طارت علي وشكيته. يا راكب بعينه شنو؟ لك محمد لزمته هيك كله هيك كله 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 كله. ايش فيك انت محمد؟ ايش فيك؟ قلبه مو مرتاح، متاكد؟ محمد الا قلت لك كتبني قلت لك وانا عندك هذا واحد اسمه هالطول. محسوب حسابه اللي يخاوي ذيابه بفضل طلابه، لو دقه ربابه لو دقه ربابه، انا من هدى العب لعب عن غيم سنين. خليني يلا خليني بيتي برجع، انت ما خليني بيتي وانا هذا بيتهم يا اخوان يلتقي، بس قول لي اليوم موتك قتل. لك والله هذا بيتهم، امشي روح امشي روح، انا ما أخاف. قلبه قلبه ما يتحملش، وانا يا اخي سكت وانا وين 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 لك يوم سمع عليك قصدك الاضحى وعني اطلع والحسين يطلع جبان اليوم اليوم رد رد موتك قتل. لك وانا اطلع اطلع اذا انت صدق زلمة اطلع اطلع، اليوم اليوم ما تشوف كله دق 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 عن جد ربيك وصيحان. لك عشان هذا كتلك المدام داكي والله محمد. اجيب غير في الجو. اروي لا لا بس ولا فوت ولا هذا فوت قوي جاي فوت والله روح. لك اليوم سهلة سهلة. يلا النودي عوف المكان، انا بدك تطلع في المكان. ارحم الولد ارحمه ارحمه ترى مو بقدك. اختك تفصح اليوم لك وخر محمد محمد وخر اخذ ثاني اخذ ثاني يا يمه. آه يا ابا اخوي عمودي في الصالة. اخوانك صيد بس وقيح قوم يا ابا اخوانك شنو؟ اللي يخاوي ذيابه بفضل طلابه. اجي اجي. جاريث بايل هرب، شوت شوت، جاريث بايل يدخل منطقة الجزاء. محسوب حسابه اللي يخاوي ذيابه بفضل.